أيها الوزير، حاضر يا مولاي. نفذ حظر التجول بعد مغيب الشمس في المدينة كلها. تحت أمر السلطان. قلت لك العب معي، لماذا ما لعبت معي؟ يا أخي لا أريد أن ألعب معك. أنا أذهب إلى البيت وسأكون. حكم الأمير، حكم الأمير، أمر السلطان. يا أيها الناس استمعوا إلى حكم الأمير. ماذا يقول الوزير؟ ماذا يقول الوزير؟ هل تعرف؟ انظر، أي حكم من قبل السلطان؟ خير، نستمع. خير إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. نستمع. يا أيها الناس استمعوا إلى حكم الأمير. لقد فرض أمير المؤمنين حظر التجول بعد العشاء. تحت أمر السلطان. أيها الوزير، نعم يا سيدي. أين الحراس؟ أحضرهم. أمرك على الرأس والعين. ها هم أمامك يا سيدي. آمركم بأن تطوفوا بالليل، فمن وجدتموه بعد العشاء فاضربوا عنقه. سمعا وطاعة يا سيدي. والله أبي يبيع الطائرات. أبوك يبيع الطائرات؟ يا أخي وأبي. لماذا جلست على رأسي؟ انزل يا أخي. أمس ذهبت إلى أمريكا. أنا ذهبت إلى الهند ورجعت في الساعة وأنا الثامنة. ذهبت إلى ماذا نذهب في السعودية؟ أيها القائد، انظر، من هؤلاء الذين يلعبون في الليل رغم منع الخروج من قبل الأمير؟ هيا نمسكهم قبل أن يهربوا. توقف. الأفضل أن نعلم من هم قبل أن ينفذ حكم الأمير. موافق، جئت بالحق يا سيدنا، سلم الله فاك. من أنتم حتى خالفتم حكم الأمير؟ أنا ابن من دانت الرقاب له، لما بين مخدومها وخادمها، تأتيه بالرغم وهي صاغرة، يأخذ من مالها ومن دمها. أعتقد أنه ابن حاكم كبير من الحكام أو من أقارب أمير المؤمنين. وأنا أيضا أرى هكذا. وأنت من تكون يا بعيدا عن الرحمة؟ أنا ابن الذي لا تنزل الأرض قدره، وإن نزلت يوما فسوف تعود. ترى الناس أفواجا إلى ذوي ناره، فمنهم قيام حولها وقعود. أظن أنه ابن واحد من أشراف العرب وأكابر القوم. هذا ما يبدو لي. فمن هذا الطفل الثالث يا سيدنا؟ أجل، وأنت ما معرفتك يا أيها الولد؟ أنا ابن الذي خاض الصفوف بعزمه وقومها بالسيف حتى استقامت. ركاباه لا تنفك رجلاه منهما، إذا الخيل في يوم الكريهة والتي. أتخيل أنه ابن فارس عظيم وهو من أشجع العرب. أرى أن نتوقف عن قتلهم حتى نكشف عن حالهم عند الأمير. أجل، إذن قيدوهم حتى نتمكن من إحضارهم عند الأمير صباحا. السلام عليكم يا أمير المؤمنين. وعليك السلام. ما وراءك أيها الوزير؟ السجناء الذين طلبتهم يا مولاي. أحضرهم. أيها القائد أدخلهم. عرفوني شخصيتكم يا أطفال.
قد تبين لي حالهم الذي اختفى عنكم أيها القائد. أجل يا سيدي. أما الأول فهو ابن حجام مشتغل بالحجامة، فكل من يأتيه يطأطئ عنقه فيسحب من دمه وماله. وأما الثاني فهو ابن فوال، والقدر هنا قدر الفول، أي لا تنزل القدر عن النار، وإذا نزلت يعيدها فورا. وأما الثالث فهو ابن حائك، والمراد بالركاب هنا النول والصفوف القماش، وأراد بالسيف الإبرة. أيها الناس، علموا أولادكم الأدب، فوالله لولا فصاحتهم لقطيت أعناقهم. كن ابن من شئت واكتسب أدبا، كن ابن من شئت واكتسب أدبا، يغنيك محموده عن النسب. إن الفتى من يقول ها أنا ذا، ليس الفتى من يقول كان أبي. أتمنى أن ينال إعجابك هذا الفيديو، وإذا أعجبك الفيديو فاضغط على زر الإعجاب واشترك في القناة ليصلك كل جديد، ولا تنسى المشاركة مع أصدقائك. إلى اللقاء.